يوم النصر وتحرير الموصل. تحرير الموصل كان واحدة من أكبر المعارك العسكرية ضد تنظيم داعش الإرهابي في العراق. لعبت وزارة الداخلية العراقية دورا بارزا في هذه العملية، حيث ساهمت قواتها المختلفة بما في ذلك الشرطة الاتحادية وقوات الرد السريع والاستخبارات في تحقيق هذا النصر واستعادة المدينة مع القوات المشتركة. وكانت هناك جهود مميزة للقائد الفريق الركن عبد الأمير الشمري الذي تميز بروح التفاني من أجل الوطن وكان مصدرا للإلهام لجنوده. قوات الرد السريع كانت القوة الضاربة التي اقتحمت الخطوط الأمامية، لعبت دورا كبيرا في تحرير المواقع الاستراتيجية مثل مطار الموصل ومحطة القطار. أبطال الشرطة الاتحادية قادوا عمليات القتال في الأحياء السكنية والأزقة الضيقة في الموصل القديمة. استخدموا تكتيكات قتالية متطورة لاستهداف معاقل داعش. جهاز الاستخبارات وفر معلومات دقيقة ومبكرة عن مواقع قادة داعش وخطوطهم الدفاعية. ساهم في تخطيط العمليات والقبض على إرهابيين بعد التحرير. القوات العراقية وخصوصا قوات وزارة الداخلية كان لها دور بطولي في هذه المعركة. أظهرت القوات شجاعة استثنائية حيث واجهت تحديات كبيرة كالألغام والمفخخات واستخدام داعش للمدنيين كدروع بشرية. تحرير أكثر من 2,000,000 مواطن كان تحت قبضة داعش. استعادة المعالم الرئيسية مثل مسجد النورية الكبير. تعزيز الأمن والاستقرار في شمال العراق. شكرا لكم أيها الأبطال الذين ساهمتم وضحيتم من أجل الوطن، ورحم الله الشهداء، فكنتم للعراق فخرا وتاريخا لا ينسى.